مرحبا، كيفك؟ كيفك اليوم؟ كيف كانت ليلتك؟ كيف كانت ليلتك؟ طيب رح اخذ لك ضغطك هلا. ماشي الحال؟ خلاص. شو؟ ريحيني. لا بدك تطول بالك، ما فيك هيك. Please. لازم تصبر، طول بالك، طول بالك. خلاص. Nurse، nurse، لا نزيه، نزيه، بلا نزيه، ماما لا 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 نزيه، لا. لا لا حدا روح روح شوي وبتمرق شوي حدا. الله، كيف أنا هيك بدي ساعده؟ موت الرحيم كمان هون ممنوع. يا الله، شو بدي أعمل أنا هلأ؟ ما بقى قادرة أشوفه موجوع كل الوقت وما عم بقدر ساعده. أنا يلي عم قضي معه كل الوقت، كل النهار وكل الليل، وعم شوف قد إيه هو تعبان وموجوع. كيف هيك؟ أنا كيف بدي أتحمل شوفه هيك هالقد مضايق وموجوع؟ شو بدي أعمل؟ ما عم بقدر ساوي شي. شو بدي أعمل؟ أوف. Thank you.